مطبخ الفردوس الإغاثي للأيتام هو مطبخ أهلي يعتمد على جهود شخصية. نحن مجموعة من المتطوعين قمنا بهذه البادرة الإنسانية، طبعا محاولة منا لاستقطاب الأيتام وتأمين لقمة العيش الكريمة لهؤلاء الأيتام وأمهاتهم. طبعا نشأ المطبخ وتأسس في نهاية عام 2018 رسميا بدأ العمل كان بشكل يومي، لكن بسبب ضيق ذات اليد تحول فترة من الفترات إلى يومي الاثنين والخميس من كل أسبوع، باستثناء شهر رمضان المبارك. شهر رمضان العمل فيه بشكل يومي، ولذلك الجهد يتضاعف ويكبر. عدد المستفيدين في أيام شهر رمضان يزداد ويصل إلى ما يقارب 600 عائلة. 600 عائلة نقدم لهم الخبز، نقدم لهم الوجبة الغذائية. العمل في هذا المطبخ تطوعي. عدد المتطوعات الموجودات في هذا المطبخ 13 متطوعة، منهن حاملة لشهادة الدكتوراه ومنهن ماجستير في الجغرافيا، وأنا أخوكم أبو عمار مدرس لمادة اللغة العربية أحمل الإجازة بالأدب العربي. بقية المتطوعات من العاملات العاديات لا يتقاضين أي أجر. عملنا تطوعي بحت. نقوم بشراء المواد من الأسواق المحلية، ثم نقوم بطبخها وتوزيعها على هؤلاء الفقراء والأيتام. خدمتنا أولا وأخيرا للأيتام، يقدم اليتيم على الفقير. في رمضان نترك المجال لأيتام وغير الأيتام